مرحبا بكم في مطار وهران الدولي الجديد. ما شاء الله شباب، غادي تدخل هنا عند la douane، ينطبقوا لك هنا في ال passeport. ايوا تقعد تدور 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 حتى توصل la police. ندخلوا نشوفكم نوريكم ال sanitaire حاشاكم، كلشي راه مريقل، كلش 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 كلش. هاني جيت من القاهرة، ما شاء الله كلشي جديد، ان شاء الله يستحفظوا عليه وصاي. جماعة ونزيدكم التالية free aéroport Oran، يعني الويفي اي طردك بصحتنا. ارواحي.